السلام عليكم متابعين ومتابعات قناة نانا شوبينغ اكادير، مرحبا بكم من جديد فيديو جديد. كي كتشوفوا معايا غبرت عليكم يا الغزالات ديالي الفنات، غير سمحوا لي راكم عارفين projet جديد كتبغي توقفي عليه شوية، كاين تماره شوية، شحال من حاجة كنكتشفها جديدة حتى انا، ومع ذلك ما غاديش نبخل عليكم ان شاء الله الا قدرني الله ما نبخلش عليكم فيديوهات. هنا كما كتشوفوا معايا راني كنوريكم واحد الطريق ديال واحد المحل اللي كيبيع منتوجات النظافة، واللي كنتو حتى نتوما كتسولوني دائما فيما كنحط لكم produit ديال الرخام كتسولوني فين كنجيبو. كما شفتوا معايا هذا انزكان البنات، داك الشارع فين كاين مصحه تاغزوت راه كتمشيو نيشان، راه وريت لكم مصحه تاغزوت هي الاولى، والطراجي اللي كتمشيو انتما كتشدوا الشارع نيشان، ما كدوري لا اليمين لا اليسار. Exprès وريت لكم هاد la vidéo، واخا تجيكم شوية طويلة في الاول الشارع، ولكن ما عنديش لكم شي حل الا هاد الطريقة باش هكا تكتشفوا المحل وتمشيو ليه نيشان ما تجلاوش، وغادي تستافدوا ان شاء الله من هاد المحل. هذه هي واحد المكتبة راني نوريها لكم ديال مكتبه وراقه الامام بخاري، كتخليوها على يديكم اليمين وكتمشيو tout droit. باقي هذه واحد la pharmacie كاينه تما، غير باش تعرفوا شنو كاين. هي pharmacie صيدلية الاندلس. كاين هنا سيارات التعليم، وحنا غادي نزيدو باقي واحد شوية كوكا ووصلنا المحل. غير باش تعرفوا المعزه ديالكم، راه اي حاجة كتقولوها لي راه كتنوط عندي، وكنقول غير القلوقيت ان شاء الله ون partager معكم les bons plans هكا اللي غتستافدوا منهم. هاد المحل البنات واخا جا داخل واخا جا مخبي، ولكن هاد السيد ما شاء الله عليه واحد الانسان بعدا دياني متقي الله، كيبيع منتوجات اللي غزاله بزاف، surtout انه منتوجات ديال برا واثمنه جد مناسبة. بديت لكم من l'entrée، بديت لكم les produits ديال الماكينة ديال المواعن اللي عنده فيهم واحد le choix كبير، و finish راه خلاص معروفة هذيك، ما تسنانيش انا اللي غنجي نشكرها واش زوينة ولا خايبة. عندهم هاد المنظف ديال العود البنات، هاد كاليوم منظف ديال العود راه خطير، هاد ديال باور ها هو. انا هذا راه كنحماق عليه، ما كرهتش انني ناخذ هاد stock كامل ونخليه عندي باش ما نبقاش نبقى مقطوعة. عرفتي من كيقرب يتسالى لي، عرفتي كنبقى ديك ناقص الخطر عندي كيدق، خصني نقلب عليه فين ما كان. كي كتشوفوا معايا هنا منتوجات ديال تركيا راه عنده، منتوجات ديال اسبانيا، كلشي المنتوجات راه عنده بزاف البنات، عنده واحد le choix كبير في هذا في المنتوجات. بالنسبة للاثمنه راكم عارفين ما مافيشينش هنا، يعني ماشي غتجي تصوري عند السيد في المحل وغنبقى نقول ليه شحال هذا شحال هذا، ما جاتنيش هي هذيك. هاد كاليون البنات ديال شامبو سجاد، عرفتي راه ما شفتو دابا، حتى كنت كندير معكم المونتاج، كندير مونتاج الفيديو هو يبان لي هاد ال produit، نقول لكم غير خديتو، كنت باغا nettoyer des canapés وهذا كيخلي واحد الرويحه زوينة. المهم ماشي مشكل، ما شفتوش، كنعاود ان شاء الله نمشي لعندو العشية ولا وقت ما دوزاتني الوقت تما باش ناخذو. كذلك عنده هاد كاليون الكحله البنات، خصوصا معطر الملابس ديال اللون الاسود، ولكن راه خطير خطير، واحد الرويحه فيه خطيرة. كذلك غادي نوريكم des produits بحال هكا. هذا كيصلح اي حاجة فيها inox بحال هكا كت nettoyer به. بالنسبة لهذا حتى هو nettoyage تا هو ديال ديال باور، كاع اللي كتشوفوا في ديال باور خذوهم بعينيكم مغمضين. هاد السيفه البنات زوين، واحد الحاجة كيعجبني كيحمقني في l'évier ولا لافابو ديال الكوزينة، عرفتي راه كيحمقني فيها، كيخلي داك inox ديالو كيشعل. عجبني بزاف. كاين هاد اجيرول، كما كنعرفوا اجيرول راه كاين مركز وكاين هذا مخفف البنات، اللي كديري بحال المعطر وكترشي به وكتستمتعي بديك الرائحة الزكية يا اختي وما ادراك ما الرائحة الزكية. ها نتوما كتشوفوا، شوفوا لي هذا ديال الطواليت ديال la chasse البنات، فيه رويحات زوينين، جربته عجبني، ولكن باقي عندي انا غير ما صورتوش معاكم، هذا باقي عندي. خديت انا واحد الشكل ثاني، الثمن ديالو شي 26 درهم على ما اظن، ما بين 20 حتى 30 باش ما نخربقش عليكم. هذا اللي خديت هاد المرة باش نبقى ننظف الطواليت وهذا حاشاكم، خديت هاد الشكل هذا كما قلت لكم ما بين 26 ما بين 20 حتى 30، ما عقلتش على الثمن بالضبط، ولكن هادو من الاثمنه اللي فاش كيدور. بالنسبة لهذا اللي كتبوش عليها لافابو ديال الكوزينة ديال الطواليت ديال القوادس، ديروا البنات هاد ايكونيت عرفتي البنات خطيرة، عرفتي راه زعما نقاليه من داكشي الرفيع. مهم منتوجات عنده زوينين هذا السيد، اللي بغيتوها تلقاوها في هذا المحل. اي حاجة خاصكم. بالنسبة لبنات دوك الخطوطه ديال الجليج اللي عندها الجليج وكيكون خط normalement في الابيض ولا كحال، وهذا راه داك تا هو كيصلح لي داك ال produit ديال l'essence ولا ما عرفتش اش كيقولوا ليه. المهم هنا bicarbonate de soude bien sûr ما كنخليهاش، خصني ضروري ناخذها لان راه كتعرفوا الدنيا كي كتولي، ضروري مرة مرة تبداي دوزي على الحاله. les torchons البنات عنده بجميع الانواع ديالهم. كذلك كيدير هاد les capsules ديال القهوه، كيدير les signals، كيدير shampoing، gel douche، الروايح، كيدير كلشي البنات. المنتوجات غتلقايهم. كذلك كيدير هذا قولوا لي نتوما les papiers كيما بغا يكونوا، papier hygiénique، papier alimentaire، aluminium، كاع les papiers كيديرهم للصابونات. ولكن ال coup de cœur الثاني هما هاد les torchons هادو اللي صراحة غزالين البنات، عرفتي ديوهم بعينيكم مغمضين. الثمن ديالهم 15 درهم. اللي عجبني فيهم هو انه كيمسحوا مزيان، surtout الا عندك البلاكارات بحال ديالي اللي في الكوزينه، عرفتي واحد المسيحه مع داك ال produit الاخر اللي كنستعمل، عرفتي صافي هناك. وال produit الاخر اللي كنبغي نقول لكم انكم تجربوه هذا ال produit ديال سان، حتى هو البنات راه زوين زوين. عنده كذلك هادو البنات راه زوينين، تحطوهم في الكوانات ديال شي حاجة اللي كتكون مسدوده. انا راه دايرهم في الكوانات كيطلقوا لي ريحه زوينه، وكذلك دايرهم فين ما كيبان ليا شي قنت شي حاجة غاد ما كنحلاش على مده كنديرها فيهم باش وقت ما حليت تلقى رويحه غزاله. المهم شاركت معكم كلشي داكشي اللي عنده، وهنا كنشارك معكم carte visite ديالو، هانتوما النمرة التليفون ديالو ال fixe لا بغيتو دوزو la commande، وبالضبط فين كاين راني كن سكرينيو هكا carte visite ديالو باش تبقى عندكم وتمشيو لعندو تواصلوا معاه. تقدر الناس اللي بعاد يدوزو la commande بعيد وتشوفوا معاه واش كيدير la livraison، واش يدبر لكم على livreur، sinon نتوما صونيو على livreur ديالكم اللي كتعاملوا معاه ويجيب لكم la commande حتى لعندكم. Les torchons كاينين حتى هادو، شكرهم ليا قال لي راه هادو زوينين، ولكن انا جربت هادوك صافي كنقول ليه هنا لا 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 هادوك احسن من هادو، كيقول لي لا راه حتى هادو زوينين، ولكن ما كذبش عليكم عجبوني هادوك، هادو اللي ديت دابا عجبوني. المهم هادو هما les produits اللي خديت. هنا خديت هاد les capsules ديال الماكينة د الماعن، خديت هاد المرة فينيش، خديت الملحة. هنا جيت للدار باش نشارك معكم المنتوجات كاملين اللي خديت. كما قلت لكم هادو خديتهم لانهم رائعين، هاد les torchons هادو زوينين، تمسحي بهم الماعن، تمسحي بهم. انا خديت لوينات مختلفين نقول لكم علاش. كنبغي كل حاجة خاصة بشي حاجة، مثلا ديال الزاج خليت ليها واحد اللون je crois rose، وهاد خضيضره هاد الخضرة خديتها للماعن، والزرقاء خديتها للبلاكارات، وهذا باش هكا ما كتمسحيش شي مع شي. وهذا المهم كيعجبني كل حاجة ندير ليها ديالتها. خديت هذا Active Clean ديال كما قلت لكم حاشاكم ديال التواليت. خديت زدت واحد ديال Power، واخا يلا خديتو زدت الثاني لان ما كنبغيش نبقى مقطوعة منه، حيت هو اختي اللي كيلمع ليا الرخام ديالي. راه اللي شاف عندي الرخام كيقول واش باقي زعما، ولكن راه المحافظة راه ماشي غير شدي ديال Power كبيه وقولي لي لا راه ما دارش، لا خاصك المحافظة لهذا الشيء. بالنسبة لديال Power je crois شي 30 درهم ولا 36 درهم ما عقلتش. بيكربونات الصوديوم هانتوما كتشوفوا، المهم كما قلت لكم الملحة ديال الماكينة خاصني نضرب لها واحد الغسله فعلا تركه ونبارطاجيها معكم ان شاء الله. عاودت هنا وريت لكم carte visite باش اللي ما شافهاش في الوسط ديال الفيديو، ها هي عاوتاني carte visite، ما تقولوش ما شاركتش معكم حتى حاجة. وغنحط لكم ستوريات في انستغرام في نفس النهار فاش غنحط الفيديو باش ما يمشيش عليكم حتى شي حاجة ان شاء الله. صافي، وكانوا هادو هما المنتجات ديالي اللي خديت البسيطة جدا، ودابا غننتقل باش نشارك معكم bon plan اخر. وبالنسبة للناس اللي كيسولوني فين كنتقدى الحوت فين كنجيبو، راني كنمشي عند رضا فيش اللي كاين في فاديسا حدا pharmacie فاديسا. يا البنات pharmacie فاديسا كتدخلوا مع داك الشارع فين كاين pharmacie فاديسا، كتمشي غير شوية غتلقاي رضا فيش. بالنسبة للسيد ما كنعرفوش ما والو، انا فقط مشيت نتقدى عنده par hasard. الجودة عنده في الحوت ما نعاودش لكم، الدراري اللي عنده كيتعاملوا مزيان، كتنقي تما الحوت وتاخدي الجودة. انا راه خديت الحوت تاعيت، ولكن بحال هذا ما خديتوش. داكشي علاش كنمشي نتقدى عنده دائما، وليت مدمنه انني نمشي نتقدى. حتى بالنسبة les commandes اللي كيكونوا عندي ديال البساط وهذا، فراه ما كنبغيش نتحاشم مع الناس، كنمشي نهار بنهار، حيت هو دائما كيجيب الجديد. وداكشي علاش كنمشي عنده كنتقدى الحوت اللي كيكون زوين والثمن جد مناسب، يعني مقارنة مع كارفور وشي بلايص اخرين، فماشي غير كارفور، كاع المكازات الكبار فكيكون شوية الثمن. هنا جيت نوريكم الحوت اللي كيعجبني هو ال sole كروفيت البنات. هانتوما كتشوفوا هاد الكالامار الصغير، ما عرفتش شنو السمية ديالو، عنده شي سميه، المهم كالامار انا سميتو كالامار. وهنا جيت نشارك معكم بساطل اللي صايبت بهم نيت داك الحوت اللي وريت لكم، بساطل ديال الحوت كانت عندي commande فيهم، وصايبت بسطيله بريستيج بحال هكا كانت عامرة تبارك الله، عمرتها بالحوت لان كيقول لك الواحد يتقل العمل ديالو. وكذلك زوقتها بشوية ديال les crevettes، لي زوقتها ب les cigares ديال الفرماج، وزوقتها عاوتاني ب les croquettes هكا، les nuggets عفوا، les nuggets ديال الحوت، باش كيكون داكشي مواتي وكيكون داكشي زوين. واحد شوية د la sauce، هاد la sauce حماقوا عليها اللي في الدار بعدا، حتى الناس قالوا لي زوينة، غادي نشاركها معكم ان شاء الله، ونشارك معكم حتى les nuggets ولا les croquettes هكا اللي بغيتو ان شاء الله نشاركها معكم. خاصني غير شوية ديال الوقت ونولف على هادشي الجديد، راه جاني هادشي كله على غفلة، كان كلشي جديد عليا. غنقول لكم بسلامه وخليكم ان شاء الله نضربوا موعد جديد، فيديو جديد. كنتمنى ان شاء الله ما نقطعش المشاهدة عليكم، ولكن كنتم عاونوني ب les likes وال partage والاشتراك.